هذا هو المرتزق دريس الراضي، ملايري وواحد من الكائنات الانتخابية ديال حزب الاتحاد الدستوري في المنطقة ديال الغرب. كان رئيس ديال المجلس الإقليمي ورئيس الغرفة الفلاحية ديال جهة الرباط سلا قنيطرة، وبرلماني قبل ما يتشد في الحبس. هاد خينا واحد المخروط كبير، من والو ولا واحد من أكبر التماسيح ديال الفساد في المنطقة ديال الغرب. وسبحان الله، ولاد الحرام تيولدوا غير ولاد الحرام. المعلم دريس عنده واحد الولد قال لباه ما تيعرف والو في الفساد والدعارة والنصب والقمار والسكرة وكل أنواع الموبقات، وفي نفس الوقت برلماني ورئيس ديال المجلس الإقليمي ديال سيدي سليمان قبل ما يتشد في الحبس بتهم التزوير والتجار في البشر وشلا مشاكل. وحكمت عليه المحكمة الابتدائية سيدي سليمان ب8 شهور د الحبس النافذ وغرامة مالية. النفوذ والثروة ديال السي دريس الراضي ما جاتش غير هكاك، وإنما كنتيجة ديال مختلف أشكال النصب والاحتيال والتزوير والشركات الوهمية والاستغلال غير القانوني ديال مقالع الرمال والأحجار والجمعيات الفلاحية اللي كانت تينهب، بالإضافة للأراضي السلالية اللي هرف عليها من خلال وثائق عقارية وشواهد مزورة. وواخا كاع هاد التهم والقضايا، مازال السيد ما تيمشيش حتى يحضر المحاكمة ديالو، مفشش مع راسو. كان يمشي يحضر المحاكمة د ولدو وما يمشيش يحضر ديالو، تقول المحكمة ديال باه. كو كان شي مواطن شريف دار غير شي غلط بسيط كون راهم غبروا ليه الشقل.